والله يا محمد حاجه غريبه الدنيا سرات دي، وانا مش معايا الا موتين وانت معاك ثلاثة، وممكن نموت في اي لحظه. طب بص يا حسام، دلوقتي الديناصورات دي يعني حاجه كبيره قوي، واحنا لو استخبينا في اي حته هم كبار مش هيشوفونا، بس يا رب ما يطلعش ما نشوفش اي حاجه تانية غير الديناصورات، عشان احنا لو متنا مش هنطلع برا اللعبه يا حسام. ماشي يا محمد. انا بقيت راجل، انا لازم اشوف حد يساعدني. زهقت من الدنيا دي. عمو عمو ايه ده؟ مين انت؟ انا كنت بنت صغيره وفجاه كده اتقلبت واد مش عارف. هو بص بقى يا محمد، ده كان بنت صغيره ولعب اللعبه دي وتحول لواد. هو ده اللي احنا ما كناش عاملين حسابه. طب ده احنا مش عارفين نخلي بالنا من نفسنا، هنخلي بالنا من الواد الصغير ده؟